استاذ حسين، هاي وضعية الوبائيه بالضيم، وضعية كارثة كارثة. ها شوف العالم، باوع شوف العالم استاذ حسين، باوع العالم حتى تقول شوف العالم. هاي جهاز واحد وباوع هاي وضعيتهم، جهاز واحد وضال حتى الصاحي يجي يتمرض. يلا وين خليت الازمة؟ وين اسعد العيداني؟ خلينا نشوف العالم. هاي كارثة كارثة وبائيه بالمستشفى التعليمي، بكان واحد وجهاز واحد، والناس ضالة لها الله وواسطات من هناك تدخل العالم، وهاي الفقرة ضالة.